بيت الإشاعات شو إنها بتخرب البيوت بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. بيت الإشاعات شو إنها بتخرب البيوت بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. هذا مرته زعلانة من إشاعة فلانة وفلانة شو زنانة على كتر الحكي بتموت. وتفرقوا هالزوجين وهن كانوا يخزي العين وتفرقوا هالزوجين وهن كانوا يخزي العين. لك بيتن شو صاير يا عين مثل بيوت العنكبوت. يخرب بيت الإشاعات شو إنها بتخرب البيوت بالمجالس وعلى الشات. والله بكل مكان إشاعات، روح لهون بيقول لي هذا اوف سمعت شو صاير؟ اي والله اي والله يا لطيف يا لطيف الله يجيرنا. لك اسمعوا ايه هذا بيزعل من صاحب ما بيرد المراحب عالزعل صمم وساحب وللنصايح عمل ميوت. كل القصة انه فلان رمى كلمة وما نو سألان. كل القصة انه فلان رمى كلمة وما نو سألان. فرقت بين الخلان وخليت المحبة تموت. شو إنها بتخرب البيوت بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. والله ما بتسمع غير عم يخرب بيت فلان وهي طلقت وهي جوزت وهي جالها 4 أولاد. لك شو هاد؟ يابا وصغيرة من هالصغار عالفيس بتقعد بالدار وشي كذبة بين الأخبار قعدت عم تقرا بسكوت. صدقت هالمسكينة ومن يومها هي حزينة. يا حرام صدقت يا حرام شو صار فيها. هالصفحة المستهينة كسرت قلبها البنوت. يخرب بيت الإشاعات شو إنها بتخرب البيوت بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. والله ما بتخلص وين ما تروح ان شاء الله تعيش لحالك على جزيرة حيطلع عليك اشاعات هيقول لك ايه مجن الزلمة. وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت. اسمعوا مني يا احباب واحسبوا للكلمة حساب. لا تنقلوا كذبة كذاب بلا ما تتأكدوا مزبوط. والكلمة يلي بتجرح لنا ما تخلوا إلها مطرح. والكلمة اللي بتجرح خلوا إلها مطرح. يا نخلي العالم تفرح يا نتجمل بالسكوت. الله يسامحكم بس الناس ما لها سيرة غير حكي عن الناس. بتحكي على هذا بتحكي على هذا. شو هاد؟ إنها بتخرب البيوت بالمجالس وعلى الشات بين بيوت الناس تفوت.